هذا يسأل يقول وش حكم تربية العصافير؟ هذا ما له الشغل، هذا وش تربية العصافير؟ يا أخي اجلس اقرأ القرآن، بكل حرف 10 حسنات. القرآن 300,000 حرف وزيادة. تستطيع أنك تقرأ الجزء في 10 دقائق أو ربع ساعة أو على الأكثر ثلث ساعة. ثلث ساعة تقرأ فيها جزء فيها 100,000 حسنة، لأن الجزء تقريبا 10,000 حرف، لأنك إذا قسمت 300,000 على 30 يطلع 10,000، والحسنة ب10 أمثالها. أما تبي تقعد تربي لك عصافير، يقولوا من تبع الصيد غفل، يعني يبي يحصل عندك غفلة حتى عن الصلاة. والنتيجة وش يمكن يجي قط وياكل العصافير كلها. وش يعني هالهواية؟ سبحان الله، عقول الناس. يقول